اللون تيركواز، لاحظوا درجة اللون القوية والفرشاة. لاحظوا المساحة ديال طلاء السماء. غادي نعطي يعني للون قوة. اللون قوي جدا كيف ما كتشوفوا احبابي، لون تيركواز قوي. ثم غنحاول نعطي مساحة كبيرة في السماء، ونبدا التأطير ديال الجبال. لاحظوا هذا الجبل، ثم الجبل اللي على مستوى خط الأفق. لاحظوا طريقة التأطير السهلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية مجددة إلى كل أحبابي مشاهدي الكرام. طبتم وطاب ممشاكم وسلمتم وغنمتم. أسأل الله لكم أحبابي الصحة والسلامة والسعادة. اليوم إن شاء الله الخطوات السهلة لرسم المنظر الطبيعي بطريقة احترافية. شدوا معي الرحال وتابعوا معي. اللون تيركواز مع اللون أسود وبنفسجي وأزرق وأخضر. غنبدا بطلاء الجبل اللي في الخلفية الصغير. لاحظوا درجة اللون اللي كنبدا به، ثم كندير الأسود والأزرق والبنفسجي وشيء من الأخضر، وغادي نديرو في الجبل اللي في المقدمة اللي على مستوى خط الأفق مباشرة. لاحظوا الدرجة، يعني كاين فرق ما بين لون الجبل اللي في الخلفية واللون اللي الآن كنلون فيه أو الجبل اللي كنلون فيه الآن. لاحظوا درجة اللون، دائما كاين فرق، وكلما اقترب المنظر من ألوان السماء كلما كان انعكاس ألوان السماء، بالتالي كيكون اللون خافت شيئا ما. كنسالي الطلاء ديال الجبل، كندير اللون الأخضر والأسود في المروج. لاحظوا غادي نحاول ما أمكن ناخد واحد المساحة وندير فيها اللون ديال المروج، وندير طلاء ديالي باللون الأخضر والأسود، ثم نوزع هذا اللون بشكل مبعثر في الجبل اللي كتشوفوا فيه في مقدمة الجبل. لاحظوا الطريقة باش غنوزع اللون الأخضر والأسود، لأن هناك غتكون حشائش وأعشاب. ثم اللون الأسود والأحمر. لاحظوا الأسود والأحمر كيفاش غادي ندمجهم بفرشاة عريضة. غنوزع اللون ديالي بطريقة سهلة، نعطي المساحة للون في المقدمة ديال الجبل. ولاحظوا الشكل ديال هذا الجبل، لأن هناك طريق بين تلة وبين جبل. تلة على أقصى اليسار والجبل على أقصى اليمين، والخلفية فيها جبال كذلك. لاحظوا الطريقة ديال التلوين بكل سهولة بفرشاة عريضة، ونزيد نوزع نفس اللون في المساحة اللي درت فيها الأخضر. الآن غادي نمشي تاني للجبل اللي على مستوى خط الأفق وعلى أقصى اليمين. غنوزع اللون، أي اللون الأسود والأحمر، ونحتفظ على اللون الأخضر، لأنني غادي ندير هناك مروج وحشائش. وممكن ندير طلاء كامل بالأسود والأحمر وندير فوقه اللون الأخضر، لكم الاختيار. أنا اختاريت هذه الطريقة ديال التلوين والطلاء. لاحظوا المساحة. الآن غادي نجيب نفس اللون نضيف عليه الأصفر والأبيض باش نديرو في الطريق. ضروري خاصو يكون خافت شيئا ما اللون باش نبدا ندرج فيه، وكندير الطلاء ديال الطريق. بالتالي كنكون كونت الوان الظل كما يعني دائما في كل درس وفي كل حلقة. هذه هي الطريقة الجميلة السهلة اللي غادا تعاونكم أحبابي. الآن اللون التيركواز واللون الأزرق والأبيض والبنفسجي والأسود. ولاحظوا توزيع الآن ديال العروق في الجبل اللي في الخلفية بعروق. غادي نحاول ما أمكن ندير تحديدات وانعكاسات ضوئية في الجبل وانعراجات وتضاريس كما دائما. ثم كنضيف اللون الأبيض ونبدأ يعني نخفف اللون شيئا فشيئا، نعطي إضاءة أكثر. لاحظوا الدرجة
مختلفة على الدرجة الأولى. ثم بنفس الطريقة نلعب بالفرشاة المسننة الجميلة اللي كتعطيني مثل هاد الضربات. لاحظوا كيفاش كنلعب بالفرشاة، يعني شادها بليونة وسلاسة وأقودها نحو الموتيف ونحو الضربات كيف ما كتشوفوا. الآن غنضيف اللون الأبيض وغندير به عروق كيبين لي ذوبان الثلج وانعكاسات ضوئية في هاد السلسلة ديال الجبال اللي في الخلفية. لاحظوا بكل سلاسة باش نعطي الموتيف ديال التضاريس. الآن اللون تيركواز والبنفسجي. لاحظوا غادي نحاول ما أمكن ندير درجة ديال اللون اللي غتعطيني انعكاس ضوئي في الجبل الكبير. لاحظوا ولاحظوا الفرشاة أحبابي، وشوفوا الطريقة ديال التلوين وديال التحديد ديال لي موتيف وديال التضاريس ديال الجبل. لاحظوا الطريقة ديال التلوين وكيفاش كنمشي بالفرشاة المسطحة باش نحدد يعني كل تقاسيم ديال الجبل، تقاسيم، ثلوج، إضاءة، تكعيبات، شكل من يعني الانعراجات اللي كتكون في الجبال. لاحظوا الطريقة ديال وضع الموتيف بالفرشاة. كنوضع الفرشاة دائما مسطحة كما أقول في مثل هذه الضربات، وكنغير اللون أحيانا كنضيف اللون البنفسجي. الآن اللون التيركواز وعطيت لي اللون قوة، ضفت عليه اللون الأخضر والأزرق يعني مركز باش يعطيني هذه القوة. وكيف ما كتشوفوا راه انعكاس ديال ألوان السماء، إلا أنه يختلف عن لون السماء قوي شيئا ما. كنضيف لي دائما مركز الأزرق ومركز الأخضر باش يعطيني الدرجة. ولاحظوا بالفرشاة كيفاش كنوضع ضربات اللسعات الخفيفة كأنني يعني أبعتر الضربات، ولكن في الأخير أحصل على موتيف جميل أحبابي. الآن اللون الأبيض غادي بالفرشاة اللي شفتوا الآن أنجولو جميلة، غنبدا ندير في عروق من الثلوج الدائبة الجميلة اللي غتعطيني منظر رائع في الجبل، ثلوج خفيفة. ولاحظوا الطريقة ديال توزيع اللون الأبيض في الجبل دائما أحبابي بنفس الطريقة ديال الفرشاة. لاحظوا كيفاش كنجر الفرشاة وكيفاش كنحاول نعطيها الموتيف بطريقة سلسة وذكية وسهلة بدون ما أضغط على الفرشاة. دائما أحبابي تعاملوا مع هذا الموتيف بطريقة سهلة كتعطيكم الموتيف وتسهل عليكم الضربات بدون تعقيدات. وكنجيب دائما الفرشاة نحو لتحت باش نعطي عروق وذوبان ثلج جميل كيف ما كتشوفوا. لاحظوا التوزيع ديال اللون الأبيض في المنظر وكيفاش كيترجم الجبل وكيعطيه واحد الجمال رائع بضربات خفيفة. الآن غنبدا ندير في العروق، نجر الفرشاة من الجهة المسننة باش تعطيني خطوط رقيقة وعروق رقيقة، ودائما نلعب بها يعني كندورها على جميع الاتجاهات. الآن اللون التيركواز بنكهة الأخضر، لاحظوا غيعطيني الأخضر لأن الانعكاس ديال لون السماء دائما كيعطي لي الجبل، وحتى المروج والحشائش اللي غتكون هنا في الجبل غتكون عند انعكاس ديال اللون التيركواز. لاحظوا بالفرشاة كنوزع حشائش ومروج تحت في شكل عروق. لاحظوا كيفاش كنضربها بخطوط، كنخفف اللون. الآن نفس الطبقة كنزيد الأبيض وكنديرها من الفوق باش تعطيني إضاءة للمروج. لاحظوا الطريقة والكيفية ديال الضربات السهلة، يعني ما كتطلبش مني مجهود. درجة ثم درجة أخرى. الآن درجة أخرى ديال اللون التركواز غنضيف على اللون الأسود والأبيض. لاحظوا وكنضيفها باش نبدا
ندير فيه صخور واحجار في هذه السلسله ديال الجبال اللي كتشوفوا فيها. ولاحظوا الفرشاه، الشكل ديال الفرشاه والطريقه ديال وضع الموتيف ديال الصخور. لاحظوا ضربات خفيفه، كنجر الفرشاه مسطحه بشكل جميل وسلس، ونوزع يعني هذا اللون في كل هذه المنطقه اللي فيها يعني التلال والجبل. لاحظوا اللون عطاني خليط من الرمادي والتركواز والابيض، لون مضيء شيئا ما بطبيعه الحال. الانعكاس دائما ديال السماء فهذا المنظر عاطي القوه ديالو. لاحظوا كيفاش كنوزع الصخور، وممكن نكتفي بصخور قليله، الا انني بغيت نعطي لهذا المنظر يعني كثره الصخور والاحجار، لان المنظر جاف من حيث الحشائش والاعشاب. هذه طريق بين جبلين. لاحظوا الطريقه ديال الضربات السهله السلسه اللي كنحدد بها دائما الاحجار والصخور، وكنضرب بضربات شبه عشوائيه. الان اللون الاخضر، لاحظوا الفرشاه المشعته، ودائما مثل هذه الفرش احبابي راه كتصنع بسهوله. يكفي تجيب فرشاه عاديه ثم تضربها بضربات مع الصباغه او الماء مباشره، كتضربها ضربه او 2 أو 3 كتعطيك هذا الشكل ديال الموتيف اللي كي يساعدك في مثل هذه الضربات. لاحظوا ضربات الحشائش والمروج الجميله. لاحظوا هذه حشائش كتكون في مثل هذه الجبال. لاحظوا توزيع ديال اللون الاخضر وطريقه عمل الفرشاه الجميله وتوزيع اللون. وهذه راه طبقه من اللون الاخضر. غادي نوزع اللون اولا ثم ندير التدرج اللوني ثانيا. لاحظوا اينما يعني تحبون وزعوا اللون الاخضر، ولكن بطريقه عقلانيه كيف ما كتشوفوا. الان ضفت للون الاخضر اللون الاصفر، واعتذر لانني ما بينش لكم طبقه ديال اللون ودرجه اللون. بيستاش كيف ما كتشوفوا فستقي، وكنضربوا دائما من فوق كل كتله ديال الحشائش والاعشاب اللي كتشوفوا احبابي. لاحظوا توزيع اللون الاخضر في المنظر وطريقه التوزيع ديال اللون بشكل جميل ورائع كما ترون احبابي. ودائما كنحاول نخلي اللون الاخر. الان طبقه اخرى من اللون غادي نحاول نديرها على مستوى الخط يعني اللي جاي مباشره مع الجبل ثم في التلال الاخرى. لاحظوا كنضرب ضربات ديال الحشائش والمروج بشكل جميل، وبدلت طبقه اللون، ضفت على اللون الاخضر اللون الاسود والابيض والاصفر، ثم ندخل به في الطريق. الان اللون الرمادي واللون تيركواز، رمادي وتيركواز وابيض. غنبدا نعطي الاضاءه لدوك الصخور اللي شفتوا احبابي. نضرب ضربات من الفوق فقط، لساعات ديال الاضاءه فقط كيف ما كتشوفوا احبابي، باش تعطيني يعني المساحه ديال الضوء في كل الصخور والاحجار اللي كاين في هذا المنظر. ثم الان اللون الاصفر والاحمر والابيض مع اللون اللي تحت في الطريق، عطاه الدرجه الاولى ديال الاضاءه. وندير يعني طريق اللون الترابي كما ترون احبابي، لون ترابي خليط من الاصفر والاحمر والرمادي والبني اللي كاين في الارضيه الاول. كندير طبقه اخرى باضافه اللون الابيض بطبيعه الحال، وغنبدا دائما نخفف اللون باضافه اللون الابيض. لاحظوا الفرشاه العريضه وكيفاش كتكون ليا الموتيف في الطريق، كيفاش كتصنع لي الضربات. ثم طبقه اخرى باضافه اللون الابيض مره اخرى، كيعطيني الان اضاءه جميله
رائعة وموتيف كيبين لي الشكل ديال الطريق. الآن اللون البنفسجي والأسود، وغنبدا الرسم في صخور. لاحظوا قوة اللون الأسود. غندخل بصخور في الطريق لأن المنظر كله مليء بالأحجار، وكنعمق اللون في لون العمق باش يبين لي يعني شكل الصخور ببعد ثلاثي، ونضيف مازال الأحجار والحصى. اللون تيركواز والرمادي والأبيض. نبدا ندير في إضاءة الصخور من الفوق. لاحظوا الطريقة ديال توزيع الإضاءة السهل الجميل. لاحظوا دائما الانعكاسات الضوئية. حاولوا تلاحظوا أحبابي هاد الانعكاسات الضوئية. اللون دائما منبثق من الجبال والسماء، كيعطي واحد الانعكاس ضوئي جميل في الصخور وفي الأحجار. أحبابي لاحظوا نوزع اللون بشكل جميل وسهل، ثم ندخل بالصخور نحو الحشائش اللي في الجبل، ونحاول دائما نفيني الضربات ديولي ونزيدهم عمق. الآن اللون الأبيض والرمادي غنعطي إضاءة أخرى من نوع آخر غتوحي لي يعني انعكاس ضوئي في الطريق، ثم ندخل بالإضاءة نحو الجبل في الصخور والأحجار. لاحظوا الضربات السهلة السلسة. لاحظوا دائما، وكنوزع بطريقة يعني منظمة ومعقلنة، وهكذا نكون انتهيت. احبابي في الله، كنتمنى من الله تكون الحلقه عجباتكم والمنظر كذلك. ما تنساوش دائما اشتراك في القناه والضغط على زر لايك. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.